بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم من جديد متابعي قناتنا الكرام. في البداية ندعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات أسفل الفيديو ليصلكم منا كل جديد. وننقل إلى حضراتكم خبر عاجل وهام من البدر فرغلي موجه لجميع أصحاب المعاشات، وإليكم العنوان: إنذار مفاجئ من اتحاد المعاشات للحكومة بشأن العلاوات الخمس. أصدر الاتحاد العام لأصحاب المعاشات برئاسة البدر فرغلي بيانا صحفيا يطالب فيه الحكومة بسرعة تنفيذ حكم العلاوات الخاصة الخمس بعنوان إنذار من اتحاد المعاشات الحكومة. من جانبها نص الخطاب الذي تلقت نسخة منه كالآتي: كان من الطبيعي والأيام تمر بطيئة كأنها دهر من الزمن أن تنتابي الملايين من أصحاب المعاشات مظالم العصر الحالي، مشاعر متصاعدة تجمع بين الضيق والغضب الشديد بعد أن تبين لهم على مدار الأيام الماضية وحتى الآن أن الحكومة لم تتخذ أي خطوة جادة أو إيجابية تظهر من خلالها حسن نواياها بالتزامها بتنفيذ الحكم التاريخي الذي أصدرته المحكمة الإدارية العليا لمجلس الدولة بتاريخ 21 فبراير الماضي بخصوص العلاوات الخمس. ووضح جليا من خلال اتصالاتهم التي لم تنقطع وما سجلوه على صفحات التواصل الاجتماعي من تجاهل وسائل الإعلام مقروءة ومسموعة مرئية لهذا الحكم، مما يؤكد عدم ثقتهم فيما يصدر عن الحكومة من بيانات أو تتخذه من قرارات، وخاصة ذلك التصريح الذي أدلت به وزيرة التضامن الاجتماعي بأن الوزارة تحترم أحكام القضاء وأنها في انتظار صيغة الحكم لدراستها. ومن جانب آخر انتشار تجار المعاشات من المشاركين للحكومة في ألاعيبها تجاه أصحاب المعاشات يحاولون الترويج لتفسير الحكم على وجه غير صحيح ومغالط لحيثياته ومنطوقه الذي يقضي بوضوح شديد في الصفحة 27 بأحقية المدعيين، والمقصود بهم البدر فرغلي بشخصية وصفته رئيسا للاتحاد العام لنقابات أصحاب المعاشات، بالإضافة لجميع أصحاب المعاشات في إعادة تسوية معاش الأجر المتغير لهم باحتساب العلاوات الخاصة الغير مضمومة للأجر الأساسي عند إحالتهم للمعاش ضمن المبالغ المحسوب عليها معاش الأجر المتغير لهم، وبنسبة 80% من مجموع قيمتها طبقا لأحكام قانون التأمينات الاجتماعية الصادر بالقانون رقم 79 لسنة 1975 وتعديلاته مع ما يترتب على ذلك من آثار. أما فيما يخص الفروق المالية والأثر الرجعي للمستحقين، نص الحكم بمراعاة التقادم الخمسي مع إلزام الطاعنين على حكم القضاء الإداري بالمصروفات، وهو ما يرد على هؤلاء الذين يحاولون توجيه الرأي العام وبطريقة مفضوحة لتفسير يفرغ الحكم من مضمونه الذي لم يحدد في حيثياته أو منطوقه سنة معينة للاستحقاق، ولكنه ألزم الحكومة بإعادة تسوية أي محال للمعاش بشرط أن يكون قد أدى ما عليه من اشتراكات للتأمينات الاجتماعية عن هذه العلاوات قبل خروجه للمعاش، مما يعني حق المؤمن عليهم في استحقاق المعاش عن كافة عناصر الأجر المتغير، ومن بينها بالطبع العلاوات الخاصة، حيث أنها حق ثابت لهم لا يجوز المساس به أو الإنقاص منه بأي حال من الأحوال. ولذا فقد بادر الاتحاد العام لنقابات أصحاب المعاشات بالتحرك السريع لمحاصرة تلك الفتنة التي يحاول الترويج لها عملاء الحكومة المعروفة بمعادتها الدائمة لأي حق مشروع لأصحاب المعاشات، فتوجه بخطابين للدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء، أولهما بتاريخ 27/2/2019 يطالب فيه أنه أصبح من حق الاتحاد العام لنقابات أصحاب المعاشات بعد هذا الحكم أن يشارك في أي لجان تدرس القواعد التنفيذية لإعادة تسوية هذه العلاوات بما يتفق ومنطوق الحكم النهائي سابق الإشارة إليه، والآخر بتاريخ 3/3/2019 مطالبا بتدخل رئيس الوزراء الشخصي بالتوجيه العاجل لجميع المسؤولين بوزارتي التضامن الاجتماعي والمالية بسرعة تنفيذ هذا الحكم النهائي والبات، وأن يعطي لهذا الطلب ما يستحقه من اهتمام. وفي ذات الوقت توجه بخطاب مماثل لوزيرة التضامن الاجتماعي بتاريخ 27/2/2019 يطالب فيه أن يكون اتحاد المعاشات مشاركا رئيسيا في أي لجان تدرس القواعد التنفيذية لإعادة تسوية هذه العلاوات لصالح مستحقيها من أصحاب المعاشات، ويأتي ذلك التحرك السريع في ضوء ما أكدته المحكمة الإدارية العليا وبما لا يدع مجالا للجدل أو النقاش حوله مرة أخرى بأن الاتحاد العام لنقابات أصحاب المعاشات هو تنظيم شرعي يهدف للدفاع عن حقوق أصحاب المعاشات
ومعترف به من الحكومة، ورئيسه هو البدر فرغلي، مقيم الدعوة التي أعادت للملايين من أصحاب المعاشات بعضا من حقوقهم، ناعيا فيها جهة الإدارة سلوكا مخالفا للقانون وامتناعها عن تنفيذ أحكامه ونصوصه، مما يعني أن جميع دفوع الحكومة فاقدة الأثر لأساسها القانوني التسليم، مما يجعلها جديرة بالرفض. وأخيرا وليس آخرا، فإن اتحاد المعاشات الممثل الشرعي الوحيد بالساحة المصرية لحقوق أصحاب المعاشات لن يتوانى في كشف أي محاولة للالتفاف على حكم المحكمة الإدارية العليا أو إعطائه تفسيرا ملتويا ويخرج به منتقصا من حقوق أصحاب المعاشات الأساسية في العيش والحرية والعدالة الاجتماعية والكرامة الإنسانية، وإنا لمنتصرين لأن الله هو الحق إلى جانبنا. وقبل الانتهاء نعرض على حضراتكم بيان عاجل من الأرصاد بالتفاصيل والدرجات. هل يشهد السبت تغيرا في الطقس؟ يتوقع خبراء هيئة الأرصاد الجوية أن يسود البلاد السبت طقس معتدل على السواحل الشمالية، حار رطب على الوجه البحري والقاهرة حتى شمال الصعيد، شديد الحرارة على جنوب الصعيد نهارا لطيف ليلا، وتقل الرؤية في الشبورة المائية صباحا على مناطق من شمال البلاد. كما تظهر السحب المنخفضة والمتوسطة على السواحل الشمالية، والرياح معتدلة أغلبها شمالية غربية تنشط على السواحل الشرقية وجنوب البلاد، وتنشط على جنوب سيناء والبحر الأحمر وخليج السويس، مما يؤدي إلى اضطراب الملاحة البحرية هناك. وبالنسبة لحالة البحر المتوسط تكون خفيفة إلى معتدلة مع ارتفاع الموج فيه من متر إلى متر ونصف المتر، والرياح السطحية شمالية غربية. وبالنسبة لحالة البحر الأحمر تكون معتدلة إلى مضطربة مع ارتفاع الموج فيه من مترين إلى مترين ونصف المتر، والرياح السطحية شمالية غربية. وعن درجات الحرارة المتوقعة على محافظات ومدن مصر: القاهرة 25-36، شبين الكوم 24-35، طنطا 24-35، دمنهور 25-33، الإسكندرية 25-31، بلطيم 26-31، مطروح 24-32، السلوم 22-32، سيوة 24-40، بورسعيد 25-32، دمياط 24-31، الزقازيق 24-37، الإسماعيلية 23-37، السويس 25-37، العريش 23-33، رفح 23-32، رأس سدر 25-36، نخل 20-36، نويبع 30-37، طابة 28-36، كاترين 19-33، الطور 27-35، شرم الشيخ 30-39، الغردقة 29-40، مرسى علم 30-37، الفيوم 23-37، بني سويف 23-37، المنيا 25-38، أسيوط 24-38، سوهاج 24-39، قنا 26-40، الأقصر 27-41، أسوان 29-42، أبو سمبل 25-40، الوادي الجديد 25-42، شلاتين 26-40، أبو رماد 26-39، حلايب 28-36، رأس حضربة 28-35. وبكده تكون انتهت نشرتنا الإخبارية. وفي النهاية نذكركم اشتراككم في قناتنا شرف لنا وفائدة لكم. سؤالك يهمنا وواجبك علينا الرد. إعجاب بسيط أكبر شهادة شكر لينا، ونشرك للفيديو يمنحك أجر من أنشاه. طبتم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطابت أوقاتكم.